كل اللي يعجبك والبس اللي يعجب الناس. أحد أشهر الأمثلة التي يستخدم فيها المقطع الأول للتعبير عن حرية اختيار الفرد لطعامه مهما كان ما يراه البعض غريبا. ولأن أطباق الطعام تختلف من بلد لآخر حول العالم حسب تقاليد وثقافات الدول، فقد تجد طعاما هو الأشهر في بلد ما بينما يمنع تناوله في بلد آخر. وفي هذا الموضوع نعرض لكم أغرب 10 أطعمة في مختلف دول العالم. أهلا بكم في قناة ستوب 10، ويلا نبدأ. المرتبة العاشرة: لحم القرش الحكارل، وهو طبق وطني من أيسلندا يتكون من أسماك القرش في جرينلاند، وهي الفقاريات الأطول عمرا في العالم، ويمكن أن تنمو بطول يصل إلى 24 قدما. له رائحة قوية وقد يكون ساما إذا تم تناوله نيئا، حيث يحتوي على كمية كبيرة من الأمونيا، ورائحته تشبه العديد من منتجات التنظيف. يتم تحضيرها ومعالجتها بعملية تخمير معينة، ويتم تعليقها حتى تجف لمدة تصل إلى 6 أشهر. سمك القرش المخمر متاح بسهولة في المتاجر الأيسلندية، ويمكن تناوله على مدار السنة. يتم تقديمه غالبا في مكعبات في أعواد أسنان. البعض يصف طعمه بأنه قريب من طعم الجبن. هل تصدقون ذلك؟ المرتبة التاسعة: بيض الألفية، ويسمى ببيض 100 سنة أو بيض ال1000 سنة، وهو من مكونات المطبخ الصيني، ويصنع بواسطة بيض البط أو الدجاج أو طائر السمان في خليط من الطين والرماد والملح والجير الحي وقشر الأرز، وذلك لعدة أسابيع إلى عدة أشهر حسب طريقة المعالجة. أثناء هذه العملية يصبح لون صفار البيض أخضر داكن مائل إلى الرمادي مع كثافة كريمية ورائحة الكبريت والأمونيا، بينما يصبح بياض البيض بني داكن على شكل هلام شفاف مع ملوحة أو نكهات خفيفة. منذ حوالي 600 عام في خنان خلال عهد أسرة مينغ، عندما اكتشف صاحب المنزل بيض البط في بركة ضحلة من الجير التي تم استخدامها للطين خلال بناء منزله منذ شهرين. فور تذوقه البيض بادر بإنتاج المزيد، ولكن هذه المرة بإضافة الملح لتحسين النكهة، والنتيجة هي الوصفة الحالية لبيض القرن. حديثا يتم نقع البيض في محلول ملحي وهيدروكسيد الكالسيوم وكربونات الصوديوم لمدة 10 أيام، تليها عدة أسابيع من التعتيق، بينما يكون محاطا بالبلاستيك لتحقيق نفس تأثير الطريقة التقليدية. يمكن أن يؤكل بيض القرن دون تحضير مسبق وحده كطبق جانبي كنوع من المقبلات، حيث تلف قطعة من هذا البيض مع شرائح من مخلل جذر الزنجبيل، ويباع أحيانا على أعواد خشبية في الشوارع. هل أعجبتكم هذه الوصفة؟ المرتبة الثامنة: العناكب المقلية، من أشهر الأطعمة في كمبوديا. يتسبب حدوث المجاعات في بعض دول العالم إلى اللجوء إلى أطعمة غريبة مثل الحشرات والقوارض والحيوانات. ومن المعروف أن الشعب الكمبودي عاش فترات كبيرة من المجاعة أثناء الحكم الراديكالي، وكانت في تلك الفترة تنتشر حشرات كثيرة مثل العناكب والعقارب، بالإضافة إلى الفئران وأنواع كثيرة من الديدان. ولكن فضل الكمبوديون العناكب وجعلوها من أشهر الوجبات الشعبية حتى يومنا هذا. وتسمى الوجبة باسم نوع العنكبوت الريتيلا، وهي فصيلة من فصائل العناكب التي تتميز بأنها ممتلئة باللحم وبها الكثير من الشعر. وأصبحت اليوم الريتيلا من الأكلات الفاخرة في كمبوديا. تعتبر وجبة خفيفة مثالية مع القليل من الجعة الباردة أو نبيذ الأرز، لكنها غالية جدا، لذا يختار الناس تناولها فقط في المناسبات الخاصة مثل أعياد الميلاد، ولا يتناول الشخص أكثر من واحدة أو اثنين خلال الوجبة الواحدة. ويعلم أستاذ الطهي راتانا السياح طريقة طهي العناكب، حيث تنقع العناكب في محلول أبيض يحتوي على السكر والملح وبعض البهارات، ومسحوق الدجاج المذاب بالماء. وبعد نقعها جيدا تسقط العناكب في الزيت الساخن
لمدة لا تتجاوز عن 45 ثانية. وبالعافية عليكم. المرتبة السابعة: عين التونة. يعتبر سمك التونة الخيار الأمثل للرياضيين والباحثين عن الرشاقة وغيرهم ممن يبحثون عن نظام غذائي صحي للتمتع بحياة أفضل. وتشمل الفوائد الصحية لأسماك التونة قدرتها على الحد من اضطرابات القلب والأوعية الدموية، وتحفيز النمو وخفض ضغط الدم ومستويات الكوليسترول الضار، والمساعدة في إنقاص الوزن. ولكن ما رأيكم في تناول عيونها؟ لا يحبون اليابانيون أن يفقدوا أي جزء من سمك التونة، حتى العيون. عيون سمك التونة تباع كوجبة رخيصة في الأسواق، ويأكلونها مطبوخة مع الثوم وصوص الصويا، ويقال أن طعمها يشبه طعم الأخطبوط. تقدمها المطاعم في اليابان، ويتم طهي عيون أسماك التونة حيث يتم غليها وإضافة مجموعة من التوابل الشهية التي تكسبها اللون البني الداكن والرائحة الغريبة للغاية. المرتبة السادسة: ساناكجي. ما زالت كوريا الجنوبية تحتفظ وبكل فخر بالعديد من العناصر الخاصة بطابعها الثقافي المميز، ومن أشهرها المطبخ الكوري، والذي أصبح خلال السنوات الماضية ذو شهرة عالمية. ومن بينها أكلات مثل الكيميتشي واللحم المشوي المتبل بجوجي. ولكن ما رأيك بوجبة الساناكجي؟ يتم تحضير الساناكجي عن طريق تقطيع الأخطبوط ورشه بزيت السمسم، ورش بعض بذور السمسم، وتقديمه على الفور. عندما يتم تقديمه لا تزال المجسات تتلوى، على الرغم من أن الأخطبوط لم يعد حيا، هذا بسبب الإفراط في نشاط العصب في المجسات، على الرغم من أن الأعصاب لم تعد متصلة بدماغ الحيوان. كما أن اللاصقات المطاطية النشطة تعتبر خطرة، وتعتبر السناكجي طعاما خطيرا بسبب مخاطر الاختناق، حيث يلتصق بجدار المريء، لذلك لا بد من مضغها جيدا. ويقال أنها تقتل 6 أشخاص في السنة. تقدم وجبة السناكجي في العديد من المطاعم الكورية، وقد وجدت الوجبة مكانا لها في منيوهات المطاعم في نيويورك ولوس أنجلوس. يتهاتف محبي المغامرات على هذه الوجبة التي تتراوح بين 10,000 و25,000 وون كوري، فهل أنت يا ترى منهم؟ المرتبة الخامسة: جميعنا أو لنقل معظمنا يجد متعة عظيمة في طعم الجبن على مختلف الأطباق، سواء كانت البيتزا أو غيرها من الأطباق. ولكن مهما كنا فضوليين ونحو تجربة الأصناف الجديدة، فمن الصعب أن نجرب كافة أنواع الجبن الموجودة في العالم. فأنواع الجبنة أكثر بكثير من الخيارات التي يمكن أن نعثر عليها ضمن السوبر ماركت الموجود في مدينتك. كاسو مارزو أو كاسو فرازييغو كما يسمى في سردينيا، أو حرفيا الجبن الفاسد كما يسميه الإيطاليون، هو جبن إيطالي تقليدي من سردينيا مستخرج من حليب الغنم، يتميز باحتوائه على يرقات حشرات حية. يصنع الكاسو مارزو في الأصل من جبنة البيكورينو الإيطالية، فبعد عملية تخمر نموذجية يمر الجبن المخمر الناتج إلى مرحلة تحلل خاصة بتدخل من يرقات ذبابة الجبن. يتم إدخال هذه اليرقات عن عمد إلى الجبن بغية تعزز مستوى عملية التخمر وكسر الدهون في الجبن. يأخذ الجبن بعدها ملمسا شديد الطراوة مع قليل من السائل يطلق عليه اسم الدمع. تظهر اليرقات التي يحتويها الجبن على شكل ديدان بيضاء نصف شفافة، يتم تقطيعها إلى شرائح رفيعة وتقديمها في قطعة من خبز سردينيا الرطب، خبز كراساو. أعلنت موسوعة جينيس للأرقام القياسية أن هذا الجبن هو من أخطر الأنواع في العالم، وسجل جبن الكاسو مارزو كمنتج تقليدي لجزيرة سردينيا، وبالتالي فهو محمي محليا. ومع ذلك فقد اعتبرته الحكومة الإيطالية غير قانوني منذ عام 1962، ويمكن أن يواجه أولئك الذين يبيعون هذا النوع من الجبن غرامات باهظة تصل قيمتها إلى 50,000 يورو. وإذا كنت قادرا على التغلب على شعور الإسمئزاز، فإن لهذا النوع من الجبن نكهة قوية يذكرك بمراعي البحر الأبيض المتوسط.
ومذاقه حار يدوم لساعات. يرى بعض الرعاة الجبن على أنه متعة شخصية فريدة، ويمكن لعدد قليل من المختارين فقط تجربته. فهل تريد أن تكون منهم؟ المرتبة الرابعة: قهوة الزباد أو كوبي لواك. هي قهوة أندونيسية نادرة وباهظة الثمن، لها طعم مميز ورائحة فريدة، وتعد من أغلى أسعار القهوة في العالم. وهي تصنع عن طريق حيوان زباد النخيل. يتم إنتاج قهوة الزباد عن طريق إطعامه حبوب البن، ثم استخدامها لعمل القهوة بعد خروجها من جسم الحيوان وتنظيفها من المخلفات الأخرى. فتعمل الأنزيمات الموجودة في معدته على تخمير حبوب البن وتفكيك البروتينات. ولدى خروج حبوب البن من جهازه الهضمي وطرحها خارج جسمه، يتم جمعها بعناية من قبل المزارعين في أندونيسيا والفلبين، وتغسل وتحمص بشكل بسيط لتفادي تحطم التركيب المعقد لنكهتها وطعمها المتميز. تعتبر قهوة كوبي لواك من أحد أهم أصناف القهوة المتميزة في شتى أنحاء العالم، وهي الأغلى ثمنًا، حيث يبلغ سعر الرطل الواحد منها حوالي 600 دولار أمريكي، وسعر الفنجان الواحد قد يتجاوز $50 أمريكي. تقدم هذه القهوة في بعض دول العالم كاليابان وأمريكا وبعض الدول الأوروبية، وفي مناسبات خاصة جدا وللطبقة المترفة من المجتمع. ويتم إضافة الكراميل أو الشوكولاتة إليها. ونظرا لقلة وندرة هذا النوع من القهوة في العالم، حيث يبلغ إنتاج إندونيسيا منها حوالي 500 كيلوغرام فقط سنويا، فقد تنبهت بعض الدول إلى ضرورة الاستثمار في هذا المجال. فنجان قهوة الزباد يعتبر لدى الكثيرين ثروة طائلة وحلم لن يتحقق، ولكن هنالك شركتان لديها هذا النوع الفريد من القهوة، وهي شركة أندي والوكا في أمريكا، وهي باهظة الثمن بالنسبة للقهوة العادية. فهل لديك حلم تجربتها؟ المرتبة الثالثة: بيض النمل. رغم غرابة هذا المنتج، إلا أنه بالنسبة للأشخاص الذين يحرصون على تناول أغذية غنية بالفيتامينات، فهو إضافة قيمة لأطباق السلطة والحساء، كونها غنية بالبروتين والفيتامينات الأخرى، وقليلة الدسم ومنقولة مباشرة من المصدر الطبيعي. بيض النمل هي أغذية بديلة غنية بالبروتينات والفيتامينات، وتدخل في طهي مجموعة متنوعة من وصفات، مثل طبخها مع الحساء أو تؤكل نية بإضافة بضع معالق في السلطة ومزجها مع الأوراق. وقد وجد العلماء الذين درسوا القيمة الغذائية للحشرات الصالحة للأكل أن 1 جرام من النمل الأحمر والجنادب والخنافس الصغيرة يضم ما يكفي من البروتين الموجود في 1 جرام من اللحم المفروم، ولكن نسبة الدهون في الحشرات تكون أقل بكثير. يعد جيان كاي أحد أكثر أنواع الحساء غرابة في العالم، ويجمع بين مزيج من بيض النمل وأجنة جزيئية من النمل الأبيض، بالإضافة إلى عدد قليل من صغار النمل لإطفاء الحموضة. إذا تمكنت معدتك من التعامل معها، فمن المفترض أن تكون النكهة لذيذة جدا، حادة وحساسة، وتشبه الجمبري إلى حد ما. هل ما زلت غير متأكد؟ فقد تخيل أنك تأكل وعاء من الريزوتو. المرتبة الثانية: شوربة عش الطائر. يسمونه كافيار الشرق، الذهب الأبيض، العش الذهبي، وغير ذلك. إنه عش العصفور القابل للأكل، وهو واحد من أندر وأغلى أطباق الحساء الصينية في العالم. وهذا الطبق الغريب يتكون من لعاب طائر السمامة الصغير الذي يعيش في الكهوف، وخصوصا في كهوف جنوبي شرق آسيا. والحصول على هذه الأعشاش الصغيرة من على جدران الكهوف العميقة والهائلة والمظلمة أمر صعب للغاية، ويتطلب مهارات عالية والمخاطرة الكبيرة بالحياة من قبل الحاصدين. من فوائدها الصحية إطالة العمر ومعالجة السرطان وتحسين تركيز الفرد وتحسين البشرة والقدرات الجنسية للأفراد. فإن هذه الأعشاش غالية الثمن، يتراوح سعر الكيلو جرام من الأعشاش البيضاء بين 5000 و 6000 دولار، بينما يصل سعر كيلو الأعشاش الحمراء أو السمراء إلى 10,000 دولار.
ولهذا يعتبر هذا المنتج من أغلى المنتجات الحيوانية التي يستهلكها البشر على الإطلاق. المرتبة الأولى: الفوغو. رغم أن سمكة الفوغو توصف بأنها السمكة الأشد فتكا في العالم، فإنها من أكثر الأسماك شعبية في اليابان، كما تتمتع بشعبية مماثلة في بعض الدول، على رأسها الولايات المتحدة وكوريا الجنوبية. ويقدم طبق الفوغو في 3800 مطعم في اليابان، بينما يمنع بيعها في دول الاتحاد الأوروبي. هذه السمكة اللذيذة الطعم تحتوي على سم تيترودوسكي الذي يعتبر أشد فتكا ب1200 مرة من مادة السيانيد السامة، وليس للسم ترياق للشفاء. والسم الموجود في سمكة واحدة من الفوغو يكفي لقتل 30 شخصا، ووغزة دبوس واحدة من السم تكفي لقتل شخص في الحال. ويؤدي تناول هذه السمكة إلى موت المئات من اليابانيين كل عام، وكانت الذروة في عام 1958 حيث قتل 175 شخصا بسبب تناول الفوغو. السم الفتاك لسمكة الفوغو يتواجد في الجلد والهيكل العظمي والكبد والعينين، ويتطلب في الطاهي الذي يقوم بتحضيرها أن يتمتع بالخبرة والمهارة الفائقة لنزع السم لكي لا يقتل الزبائن، ولا يسمح بطهيها إلا لمن يحصل على رخصة حكومية بعد 5 سنوات من التدريب. وبعد انتهاء التدريب يخضع الطاهي لاختبار قاس، حيث يطهو سمكة ويتناولها. عند صيد السمكة على الصياد أن يحملها بحذر، وقبل وضعها في الماء لتذهب حية إلى المطاعم على الصياد أن يخلع أسنانها، لأن أسماك الفوغو تتقاتل عند وضعها معا. وبعد تنظيف السمكة لا يتم إلقاء الجلد والأحشاء التي تحتوي على السم في القمامة، وإنما يتم وضعها في حاويات محكمة الإغلاق لحرقها. وتقطع السمكة إلى شرائح رقيقة وتؤكل نيئة عادة. وسمكة الفوغو هي الطعام الوحيد المحرم على إمبراطور اليابان تناوله، لأنه قد يهدد حياته. إنه عشاء غير عادي: شرائح بسماكة الورق من لحم السمك الشفاف النيء تلمع وهي مصفوفة بشكل لوالب على الطبق الموضوع أمامك، ومرتبة مثل بتلات الأقحوان. ضع شريحة باردة من سمك الفوغو في فمك، فتفتح شهيتك لواحدة من أروع الأطعمة اليابانية وواحدة من أكثرها فتكا. وتناول وجبة من هذا السمك السام هو درس أو تجربة في الانبهار الياباني إلى درجة الهوس بالجمال والمتعة والموت، وما من ريب في أن مواجهة الموت هو جزء من إغراء الفوغو. ويحضر الطبق بشكل زهرة الأقحوان، وهي زهرة الجنائز الرسمية في البلاد. وبعض المغامرون مولوعون برفع درجة الخطر إلى حد التهام الأعضاء السامة، ولكن بعد التخلص من السم. صدقوني، هنالك أكلات أسوأ من ذلك بكثير، ويمكنكم البحث عنها، لكن اخترنا أكثر الأكلات الغريبة تقبلا، وحتى لا نسد شهيتكم من الأكل، أليس كذلك؟ أي الأكلات يمكنك تجربتها؟ شاركنا رأيك، ولا تنسى في النهاية ضغط زر اللايك والشير والسبسكرايب، ونراكم في الفيديو القادم.